السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى نكون ضيفة على قلبكم خفيفة. اليوم غندير لكم ان شاء الله قرعة بالعدس الاحمر والبطاطا. قرعة، العدس الاحمر، بطاطا، جوج بطاطات صغيرة، واحد بطاطا كبيرة اللي بغيتو. تقريبا ما كملش نص كيلو ديال القرعة. الزبدة، واحد معلقة ديال الزبدة. عندنا هنا سكينجبير، الخرقوم، الفلفل الحمراء، ملحه. الملحة ما تكثروش بزاف حيت غادي نزيدو فيها الفرماج. الفرماج كيكون شوية مالح. ثلاثة الفرماجات غادي ان شاء الله نديروهم في التالي. واحد معلقه كبيرة ديال بصله اليابسة وشوية ديال الثومه اليابسه. بسم الله. غادي نخلو قدر هكذا، كوكوط، نحطو فيه القرعة ديالنا. نزيدو، بسم الله، العدس الاحمر، نزيدو بطاطا مقطعه مربعات، حيت الخضرة كلها غطيب في الساعة، حتى العدس الاحمر كيطيب في الساعة. توابل اللي قلنا قبيلة، ديك معلقه ديال الزبدة باش ما نديروش الزيت، واحد معلقه كبيرة ديال بصله يابسة كتعطي le goût زوين، شوية ديال الثومه اليابسة ما تكثروش منها هكذا. حتى الملحة ماشي نكثرو حيت قلنا الفرماج فيه الملحة هكذا. نديرو الماء باش غطيب الخضرة، وملي غادي نطحنوها ان شاء الله غادي نشوفو غير الا كان الماء قليل غادي نزيدو الماء. دابا نديروها طيب ان شاء الله. هاي الخضرة ديالنا طابت. دابا غادي نزيدو الفرماج. بسم الله. كاين اللي كيبغي يزيد فيها la crème fraîche، كل واحد شنو ما يبغيش الفرماج يدير la crème fraîche. دابا نطحنوها، اما نطحنوها بهادي ولا نطحنوها ب Moulinex اللي بغيتو. تطحنوها بالسلام. كتطحن كتولي une soupe، وكتطحن الخضرة، البطاطا ودرنا والقرعه والعدس الاحمر، كلشي يتطحن ان شاء الله. هاي la soupe ديالنا وجدت، ها هي. بسم الله. هيا بالصحة والهنا. كتجي زوينة ومفيدة، و الدراري الصغار ما كياكلوش العدس، هذه كاع ما كتبان لهمش فيها العدس. بالصحة والهنا، وقبل إن شاء الله بشي recette وحدة أخرى. إلى اللقاء.